همس الصدى يجيب مع رعشة التلال يا بائع الحليب ذكرك لا تزال همس الصدى يجيب مع رعشة التلال يا بائع الحليب ذكرك لا تزال حليب حليب درو مني الحليب النور في عينيك براءة الأطفال صدرت في يديك في رسمك الأمان حليب حليب درو مني الحليب قبل الندى تكون تجوب في الدروب لجدك الحنود تعود في الغروب قبل الندى تكون تجوب في الدروب لجدك الحنود تعود في الغروب حليب حليب درو مني الحليب حليب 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 في البرد والشتاء مع لذة الأحلاق في نفسك صفاء مع صرخة الآلاق حليب حليب درو مني الحليب حليب حليب اشتروا مني الحليب حليب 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 موسيقى بعد أن قام وديع بتقديم تلك الزهرات التي قام الجد صابر باختطافها إلى لوزة جاء فرحان بباغة كبيرة من الزهور وأخذ يتفاخر على وديع بهديته المتواضعة ولكن لوزة أظهرت إعجابا وامتنانا لوديع مما أزعج فرحان من ناحية وأثلج صدر وديع من ناحية أخرى ترجمة نانسي قنقر جدي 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 لا تقلق يا وديع ولكن إن ذلك بسبب الطاقس أنت محاق بارد جداً هل تريد أن أشعل المدفأ لك يا جدي؟ لا ليس بعد يبدو أن فصل الشتاء سيأتي مبكراً جدي سأذهب غداً بعد أن أنتهي من عملي إلى الغابة لجميع بعض الحطب مع مخلص موافق مخلص؟ أمنى لو أستطيع الذهب الله، لا تقلق أعرف مكاناً جيداً أن أستطيع إيجاد حطة جيد موافق مرحباً جدي أهلاً يا وديع عمل جيد حسنت يا مخلص كن حذراً وديع لم أعتقد بأن التقص سيتحسن هكذا ولكن لا يمكن التنبؤ بالتقص في هذا الوقت من السنة سأكون حذراً وأيضاً لا تبتهد كثيراً في الغابة سأذهب من بعد إذنك جدي كن حذراً سأصنع لك حساء ساخناً لذا عد سريعاً حذر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر أول مرة نذهب للغابة معاً لقد أتيت إلى هنا أدة مرات مع جدي من هنا شكراً شكراً جزيلاً لك يا مخلص ولكن يحتاج إلى واحد أكبر يوجد دائماً بعض الحطب الجيد هنا ربما بسبب العواصف لا نجد منها لذا سنذهب إلى أماق الغابة سنكون بخير فالطقس اليوم صافٍ جداً مخلص هيا بنا مخلص ترجمة نانسي قنقر آه وجدنا أرأيت يوجد هنا الكثير من الحطب في الغابة لجمع الحطاب؟ نعم لذا قد يعود متأخرين هذا اليوم ولكن غربت الشمس سآتي ثانية في الغد إذن حسنا مالأمر جدي ستثلج الأمور جيدة سيتفاجأ جدي عند رؤيته بكل هذا الحطاب أرناب يجب أن نسرع في العودة إلى المنزل هيا فلج إنها تثلج جديد صحيح وديها في الغابة ولكن القليل من الثلج لن يؤذيه على هذا المعدل قد تثلج بغزارة انظر إنها تثلج سنقع في مأزاق هيا مأزاق هيا مأزاق هيا مأزاق هيا مأزاق هيا مأزاق هيا مأزاق جدي إلى الغابة ماذا؟ جدي؟ سأذهب لإحضار شخص ما في الحال انتظرني هنا أرجوك اتفقنا موافق جدي؟ وديها جد صابر أيها الجد أيها الجد صابر لقد اختفى ربما ذهب إلى الغابة ممكن ماذا سنفعل كما أن والدي ليس في المنزل؟ ولنستدعي القرويين للمساعدة وديها وديها أين أنت؟ ووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووو مخلص مخلص لا أستطيع أن أتسلق لا تفعل أرجوك ستقع ولن تتمكن من التسلق أرجوك لا تفعل أرجوك اذهب إلى المنزل فورا وأخبر جدي بما حصل سأكون بخير أستطيع أن أتدبر أمري كوني وحدي هيا بسرعة تصرف مخلص هيا بسرعة تصرف مخلص أرجوك صديقي مخلص بارد بارد مخلص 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 بارد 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 اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة سوف تموت انهض يا وديع انهض هيا انهض وديع اشتركوا في القناة مخلص مخلص اين وديع يا مخلص ايها الجد صابر جد صابر يسرني اننا وجدناك هل انت بخير ايها الجد؟ من التهور ان تأتي الى الغابة وانت مريض انها تثلج ايها الجد علينا ان نبحث عن وديع بسرعة مخلص اين وديع؟ اين وديع؟ وديها وديها أرجوك هذا سنجدو وديها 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 هل فقط تصوابك اللي تقفز سنتكسروا رجلك دعوني دعوني أرجوك أدأ جد فابر سوف ننزل الحبلة في الحال صديقي مخلص صديقي وديع هل أنت بخير؟ جدي أنا بخير الحمد لله إنه بخير الحمد لله الحمد لله جدي أنا لا عليك يا بني المهم أنك بخير شكرا شكرا لك يا مخلص شكرا أصبح وجود مخلص شيئا لا يستطيع وديع والجد صابر العيش بدونه بعد الآن أرجوك يا مخلص ابق معهم ولا تفرقهم لندعوا معا يا أصدقاء لندعوا بأن تتحقق أمنية وديع وجده صادر لندعوا بأن تتحقق أمنية وديع لندعوا بأن تتحقق أمنية وديع شكرا للمعنية وديع لندعوا بأن يساسك شكرا للمعنية وديع يا بني حليب بكراك لا تزال حليب حليب ترو من الحليب في البرد والشتاء مع لذة الأحلام في نفسك صفا مع صرخة الآلام حليب حليب ترو من الحليب حليب حليب ترو من الحليب حليب حليب ترو من الحليب حليب اشتركوا في القناة كيلش